عسل عسل عسل، اقسم بالله والله. الدنيا سلمي لي على نسرين، اني امي لسه. نسرين اختي. اني امي لسه. ما كان نسال عليك بالخير. oui منال جارتكم في ايه تاع 13، عرفتك. وينو جواد؟ واش يدير؟ جواد ومع ماما. تاع 13، انا عم بالك قاعد. قرايه ساندرا شنو؟ هذه منال قالت كاني جارتك في W 13. عبوره. سينان نحبك ونموت عليك، وسندس توحشناك، ديري لنا live، ومبروك عليك على ال bébé، ربي يخليه. يعيشك حبيبتي. بدكم رحتي دير غيبه. سندس. هاني لهنا. وين؟ كي نعود في دزاير كان على بالكم بيا ما نحلش live، انت ما حبيتوني على الدنيا. ونتبعكم من جاي. يعيشك. القبايل هذه سندس. هي بالذات. سميتي ولدك؟ جواد سميت. السلام تبلو، الله يبارك عليكم، يسلمك يا قرة عيني. بين مطرب. تهبل الملكة، ملكة هي الملكة هاي، normalement نجيبوا لها تاج، وين التاج تاع الملكة؟ دنيا الزيد يسلمك. حبي على علاه ما تزيديش في السعوديه؟ يكون وليد السعودي. سعودي. هو باباه اصلا سعودي، اكيد جنسية باباه تمام. يعني c'est pas obligé، يعني مش محتوم. الجيد اللي بيه حتى في الهند باباه سعودي حيدي الجنسية السعوديه. جنسية سعودية. واصلا الجنسية الجزائرية ما قبلتها لناش السعوديه، خاطر تقبل غير جنسيتها، يعني ولدي حتى كي ولدت لهنا ما داش الجنسية الجزائرية. la page تاع سندس، عندك page سندس في فيسبوك؟ ما نحلش فيها، نحل في الفيسبوك ولا في التيك توك، مختاريه تاعي التيك توك انا. هي تحل ياسر في التيك توك. البنات ارجعوا للقلمه، ربي يعيشك، ان شاء الله هاني نجي، والله نجي. واش اسمها la page تاع سندس؟ la page انا. هي عندها انستغرام، عندها واتساب. كلش انا الملكه، كلش. ايه انا الملكه، مش ايه. ارجعي القلمه. واش ربي اسمها يعيشك. الفيس تاع سندس؟ ارجعي. queen queen normalement queen، او عندي فيسبوك تاعها، خلي من بعد نحط لكم فيسبوك تاعها في story. نحبها الملكه، عاقلة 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 عاقلة، أقسم سيرين بالله. بالفا نلقاك عند الزوم، قالت لك يا سيرين. اروح يا سيرين طلي عليه. ارواحي يا سيرين. شوفوها تجيكم بالارماني دركا، شوف. تهبل سيرين اختها، تهبل تهبل، كتاسه كتاسه. السندس والله تباني 30 سنه. 50 سنة، واش مقلقك؟ هاي جاية بصحتها بركه، شتي واحد كي يكون بصحته يبان لك شغل. اي حتى دنيا قبل ما تطلع للترك كانت تبان خلاص كبيره، كنت تباني صحتها دنيا. كنت هكا مدايره أنا. دنيا تموتوا. لا كنت هكا مدايره انا. شنو نقول لكم؟ بصح نبان اكبر من عمري، نبان في عمري 32 33، وانا كنت في عمري 26 سنه، كنت صغيره. دنيا سمي لي على نسرين، اني انا امي لسه اللي هضرت معاك عن نسرين. ايه خيار الناس، الله يبارك. راكي مروحة صح؟ غدوه نتلاقاو سندس، إيه. نديرو فيها قاعدة تهبل غدوه، غدوه ندير لكم live مع سندس، غدوه قاعدة في الشباب. ورا الفطور. ورا الفطور ايه. ساندرا تخرجي؟ ان شاء الله. نخرجوا انا وياك وسندرا. مصري قلبتي سعودي. jamais يدي الجنسية السعودية ما دامك امه من الجزائر، راكي غلط. مصري قلبتيه سعودي. وعلاه باباه جزيري باه ما يديش الجنسية الجزائرية؟ ولا يدي، jamais سمعناها احنا تا يدي جنسية امه وما يدي جنسية باباه. بصح ما فهمتش واش من فايده ندير غير كي تقول في هضره كيما. حاجة خاطياتك. درت شوافر البنات ملاح. كي تتعلمي القانون ارواحي اهضري معانا. يعني درت شوافر في naturel. مش مقلق. دار فيك رمضان. قالت لك واحدة ديتيه مصري تقولي السعودي، يا بنتي يا داتو بنتي مصري داتو سعودي. سعودي. اسمعي يا المهم ما داتش تزيري يغبنها. هاكي ديت انا تركي، قولي لي واش ديتي؟ ديتي افغانستاني، ديتو افغانستاني، ديتو كردي، راجلي مش تركي كيما انا واحد الوقت. كيفاه تلاقيتي مع سندس هذول؟ سندس لقيتها.